السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ايجل 31. Ça fait longtemps, oui, ça fait longtemps ما درتش vidéo، mais قلت هذا هو الوقت اللي ندير فيديو نبارطاجي فيه حاجة راني ça fait longtemps راني نلعب فيها. C'est bien Star Citizen, un jeu vraiment formidable. Le seul défaut اللي راني نشوف فيه في هذا le jeu هذا، c'est bien un jeu vraiment gourmand و راه en développement. Ça veut dire راه en développement، غادي تقارع، كاين des bugs à chaque fois، راهم à chaque fois راهم يديروا des mises à jour. بدون اطاله، كما قال خونا مقيوس، هاد le jeu واش لازم لك؟ لازم لك تشري un starter pack، لازم تشري un starter pack. هاد le starter pack يكون فيه، لازم يكون عندك le compte، تكري un compte وال game package. ال game package انا نشري واحد، نشري واحد كان promotion، كان هو يدير 45 dollars. Les vaisseaux الاولى كاع تاع starter يدير 45 dollars. مش عارف وين ندخلو نشوف لكم pledge، تشوفوا، voilà، تشوفوا les vaisseaux اللي تقدروا تشريهم. انا شريت هذا، شريت Aurora avec un starter pack. Mais تشري un vaisseau لازم تشريه بال starter pack تاعه، يدير 45 dollars. لازم يكون عندك un vaisseau اللي تطير به starter pack، هو اللي تبدا به starter. يا خويا، les vaisseaux هما كاين les vaisseaux ما فيهمش les starter packs. واحد ما لازمش يغلط، ولكن في les vaisseaux تاعهم، في les vaisseaux تاعهم كاين خاوتي، كاين. ما شوف الرخيص، الرخيص اللي كانوا en promotion، c'était en 40 dollars ما اظن. هذا Aurora، هذا ال vaisseau هذا، وتقدر تشري معاه l'histoire كيما jeu تاع Red Dead. كاين Red Dead d'histoire وكاين Red Dead ال online. انا شريت تاع الاونلاين، راكم فاهمين، mais l'histoire كاين سموها Squadron 42. هذه Squadron 42 هي فيها l'histoire، فيها كيما الجماعة اللي لعبوا Mass Effect. الجماعة اللي لعبوا Mass Effect، على بالي جميع اللي لعب Mass Effect ما عنده ما يقول لي jeu مشي شباب ولا حاجة ولا غير ما تخافش. Mass Effect تاريخيا ال un و deux و trois هادو اللي لعبتهم خاوتي، commandant Shepard، الناس اللي تعرف Mass Effect. En tous les cas، les vaisseaux دوك نهود لكم وتشوفوا هادو les deux هنايا. هادو les deux هنايا، عندنا ال Mustang Alpha، هذا fighter، وهذا الثاني fighter، ولكن هذا على شريته، هذا بعت هذا عاود تماك، بعتها in game، عاود شريته، عاود سوفريت باش ريكوبيريت واحد 5 dollars تاع différence. المهم mais شريته هذا ما فيش وين تحط un colis. انا بديت الاولى باش ندير la livraison، ما شريتهش باش نفايتي، ما نعرفش كيف تدخل direct فايتي، ما كانش واحد اللي شابوتيني لا اسمه كيوري لي، قاعد نديكوفري وحدي، قاعد نديكوفري وحدي شو ولا سوفريت. وعندك هذا فيه واحد البلاصة ولا عند العتبه، عند ملي تدخل ال vaisseau كاين واحد البلاصة carrée تقدر تحط les colis، تنجم دير les livraisons. المهم ولكن هادو c'est des fighters، c'est des fighters، يعني chaque vaisseau، كل vaisseau و المهمة تاعه. كيما هذا la livraison، هذا Anvil، هذا راني لعبته in game الداخل، وشغل in game واحد la période كانوا دايرين لنا des cadeaux in game تريكوبيريهم. ريكوبيريت، فارمي تاع بصح كاع، فارميت ونروح نخدم ونخلي ولدي مورايا تاني فارمي grave. زعما شريته هذا وشريت un autre chasseur، شريت un autre chasseur. خاوتي، مين داك الجميع اللي عنده PC، الجميع اللي عنده PC، ولكن très important، très important، لازم تكون عندك un disque dur SSD، parce que انا راني خليت واحد HDD، راني خليته قسته في la poubelle. علاش؟ على جال Star Citizen يدوموندي chargement بزاف، وراهم كاتبين لك بلي يا ودي لازم لك un SSD pour le chargement. Alors عندكم من 40 dollars يا خاوتي حتى لها ولا هذا vaisseau يدير 1100. وكاين جماعة عندهم ماشي سامك خاوتي، جماعة كاين شحال من يوتيوبر راه شاريها 1100 dollars خويا، راهم شاريه، راهم شاريه، راهم شاريين 22 مليون خويا، مش عارف شحال. Alors. انا درت لكم ملخص خفيف على donc غادي نروحوا بدون اطاله، كما قال لك السي مقيوس، نروحوا ندخلوا in game. فيها starter، launcher، فيها launcher تستاليه OK نكمل. Bon، رانا في دروك، راني في اللوبي تاع le jeu، راني في اللوبي تاع le jeu. عندك هنايا l'univers اللي تدخل تلعب في l'univers في المجرة تاع ستاتم. عندك شعمل planètes بزاف. هنا تبغي دير des parties، تتريني des parties en FPS، fight، shoot en FPS. وعندك هنايا تاني des batailles rapides، تدخل t'entraîner، دير des parties des vaisseaux، تلعب en multijoueur. هادو في زوج en multijoueur. حنا اش غادي نديرو دروك؟ غادي نروحو نلونسيو ال jeu، نلونسيو، غادي ندخلو هنايا في ال début كاع. غادي يقول لك تخير ال caractère تاعك. انا اللي مكري caractère تاعي، كري caractère تاعك، voilà. تبغي تكومبيني ما بين des races ولا حاجه ولا، وتخير، تبدل ال personnage تاعك. تقول لك انا راني مكري، ومن بعد تخير le serveur وتلونسيه، وتلونسي serveur. OK، هيا مور chargement. Bon، نهار اللي تشري ال game يعطوك une visa، يقولوا لك مرحبا بك ايها المواطن الصالح، ايها المواطن الصالح، راك دوك تابع l'Union terrestre تاع la galaxie عفسه كيما هكا، اسمها l'UEC، والله راني ناسي les initiales تاعها. ويعطوك une adresse ويقولوا لك عندك الحق في السكن وانك تصبح في السكن تاعك. دوك نوريكم ها ولا المسكن. اي بلاصه تروح فيها، اي مجره، planète، اي بلاصه تروح فيها عندك الحق تمك في السكنه. يعني من déconnecter تولي تلقى روحك في سكنه، عندك دوش، عندك تشوف هنا شغل، هادي رانا دوك هنا، حنا هنا رانا في satellite فوق في الفضاء، رانا في واحد satellite. هذاك ال satellite l'équipement ناقص، راك فاهم شغل، كاين شي صوالح، كي تلقى الدوش، تلقى عندك سداري وين ترقد، عندك سداري وين ترقد. Bon، نخرجو، voilà، اجي نقلع الشاط هذا، hop، ها راني نقلع على الشاط، ها voilà، هذا هو l'hôtel، هذا هو l'hôtel. نوريكم ال personnage تاعي من برا، ها ال personnage تاعي، voilà. Bon، هادو راني ملوتيهم، parce que راني مفايتي، راني ملوتي ال matériel. عندك الدرع inventaire، في ال inventaire تشوف الدرع تاعك، تشوف الدرع تاع les protections تاع كريك، تاع يديك، تاع le torse. هنا مانيش رافد sac à dos، مانيش رافد sac à dos، mais normalement تقدر تشري، ماشي normalement تقدر تشري sac à dos، تقدر. So دوك نروحو l'ascenseur، نروحو l'ascenseur، voilà هاي l'ascenseur. خلعتني صاحبي، راك تخلعني يا صاحبي، تحسب كليت voilà نعيطو l'ascenseur، دوك تجي l'ascenseur. Hop، هنا عندك des menus défilants، تقدر تطلع وتهود ال menu. Voilà نروحو اللوبي تحت. OK، اذهب، enjoy. هذا هو l'hôtel. بغيت تشري شامبوان ولا تبغي تروح تدوش ولا كاين شامبوان، صح؟ OK اختي، صح. ها ولا شامبوان، تبغي تشري papier hygiénique، راك فاهم كيف. الو هنا رانا في ال satellite. عندك hôpital، عندك l'hôpital. L'hôpital هادي، l'hôpital هنا. تنجم تريجينيري او تموت، تشري ال médic، تشري صوالحك. هادو les PNJ تقدر تكريهم يكون عندك vaisseau كبيرة. شوف est-ce que كاين هنايا وين نقدروا، واه كاين. Bon نوريكم الداخل هنايا بالخف. عندك des magasins تشري ماكله، تشري صوالح. حق الماكلة تاكل هنا عباكم لازم. شوف واه ساندويتش هذا تقدر، est-ce que تقدر burritos، est-ce que تشوف quick تقدر تشوف باش تاكل. لا alors نحكمو هذا الساندويتش نحطوه هنا، hop ندسوه وندو boisson، ونشرو une boisson. OK نشرو une boisson ندسوها تاني. OK alors transit هنا، هذا هو ترانزيت هنايا. كي ترانزيت هنا تعيط تشوف les vaisseaux تاعك وين راهم. لا ما شاء الله ما شاء الله والحمد لله. شوف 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 شحال عندي. شوف alors عندي 3 vaisseaux، عندي ال Anvil Hawk هذا اللي شريته in game، وعندي Anvil C8 هذا شريته in game، وهذا شريته بالدراهم c'est le Aurora، هذا شريته Aurora. شوف claim 4 دقائق. OK هذا نروح نوريكم ثاني شا كاين هنا. L'aire de relaxation راك فاهم. نروحو l'ascenseur دوك تتخلطوا وتبان لكم بلي صعيبة، من بعد توالف صاي تعرف بلا شا كاين وصاي. Alors cargo center، نروحو ال cargo center، نروحو ال cargo center. اي ما وريتلكمش حاجة خاوتي، c'est très important نوريها لكم. خرجوا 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 نوريكم. Bon هادو الدراهم، l'état de santé تاعك وكلش. عندك هنا le chat تاع les joueurs، عندك l'état تاع l'état تاع ال vaisseau تاعك، l'état تاع ال vaisseau. وهذا هو اللي شريته هنا in game. في 6 تاع les شبابا، 6 تاع les canons. غادي نبدل له السلاح تاعه هذا ودوك نشوفه. عندك الموني هذا تشوف ال matériel تاعك وين راه في la planète، في المجرة كاع. ها هذه هي مجرة ستاتام. عندك هنايا عندك 1 2 3 4، عندك 4 كواكب، كل كوكب عنده شغل عنده des lunes اقمار تاوعه، كل planète عندها اقمار تاوعها كتشوفوا، وكل قمر هذا les lunes هادو عنده صوالحه ثانية. بصح نقول لكم حاجة، in game الداخل في تلحق la planète هذيك غير قلعها من بالك، تقدر تدورها سمك بالطيارة تاعك، ها غير قلعها من بالك، لازم تعاود تعاتيري كبيرة بزاف كبيرة بزاف. عندك هنايا trade وين تبغي تبعت الدراهم كاش واحد ولا. هادو c'est les missions، هادو كاع تشوف les tant que ما راكش مريشيرشي غادي يخرجوا لك هاد les missions. عندك ديليفري اللي قلنا عليهم، ديليفري تدي صوالح les colis. عندك هنا l'investigation la recherche، ها voilà تبغي تروح تجيب صوالح la recherche. Investigation هنا تروح تحوس على كش واحد راها بودر. هادو aléatoires les missions. عندك la mercenaire، هادو زعما vraiment تكون لازم تكون جديد شوية، تكون مجهد، راك فاهم، لازم تكون مجهد باش دير هاد les missions. خاص franchement خاص تكون تاكل على ال matériel تاعك. Maintenance هنا تروح دير maintenance، تروح تقلع كاش حاجة ولا ça dépend la mission شنو كاتبين لك. عندك ال bounty hunter، هذه اللي راني نلعبها بزاف، bounty hunter ولا à condition ما تديش معاك staff تاعك، تخليه parce que قادر تموت. انا تروح تحوس على فلان بن فلان، voilà، حاب يبوكس، راه مريشيرشي، هيا تجي تدي la mission. par exemple حابي بوكس راه في اللي ما يعرفش حابي بوكس معليش، هذا حابي بوكس joueur تلاقى مع joueur قتلاه، غادي حابي بوكس يولي recherché. انت غادي يخرجوا لك هنايا يقول لك يا ودي حابي بوكس راه عنده une prime، راه عنده une prime تاع 10000 دولار في راسه. تسمى انت تروح تجيبه، انت تروح تعطيه الحس. ولا كان يبغيك هو يقول لك يا ودي ارواح قتلني باش تدي تا 10000 دولار، تقدر تعطيه 50%. assistance emergency communication network، هذه غادي نديروها ريسيف، هذه نديروها 10000 دولار. Attention, OCN relay in your sector has received an emergency signal broadcast from a ship in distress. Any available ship. هذا نروحوا له، هذا نروحوا له. Yes. Alors. Bon، هنا الكارغو هودنا له باش نوريكم les magasins. الوقت ما عنديش. هنا c'est les magasins، تشري الدرع، تشري الصوالح كاع. نروحو نجيبو هذاك السيد، نروحو نديرو la mission بالخف، نروحو نديرو la mission. Bon، راني نسوق ب les joysticks باش يكون على بالكم خاوتي، ماشي clavier souris، تقدر ب clavier souris normal. Alors نخرج هنا، تخرج ال vaisseau تاعك، هنا تخرج ال vaisseau تاعك. Alors Anvil Hawk، ايوا OK، اطلق اطلق اطلق. Pad one. هنا l'ascenseur، هنا ما تنساش بلي كاين menu défilant في l'ascenseur. انا شبت خطره باش عرفت بلي كاين menu défilant هنا، باش لقيت انا ال pad هذه تحت، ضربت نهار complet وانا نحوس. دوك نروحو نهودو تحت، غادي نروح لل pad. لازم تاكد بلي راك داير ال casque تاعك. اي صاحبيه، واو، اي صاحبيه، OK nice. لا لا، هذه Star Citizen خاوتي، c'est bon. قادر تموت، نفهمكم، راني داير سلاح معايا، راني مريسكي. شعل ندوموندي l'autorisation باش نطير. ندخل voilà، ندخل الجنحين تاع الكرعين تاعي، l'atterrissage. ايوه هيا نروحو. Bon بسم الله، نشوف اوسيان. هذا سموه c'est le travel quantum اللي راني ندير تحت دروك. هذا travel quantum، هذا c'est السفر بسرعة الضوء. Thank you and please visit again. OK. Alors نزيد نروح لل point اللي راهم كاتبين لي عليه. كاينه حاجة بلي ال voyage مين كنت بعيد 40 مليون كيلومتر ضوئي. دير غير في بالك بلي عندك واحد 10 دقائق مسافة، تسمى تروح تنوض روح شرب قهوة واروح. OK. Quantum drive is now off. بزاف. لا خصني نروح كاش قمر هنايا. ايوا هاكا خصني نروح ليه. Is now off. Quantum نهود drive له. is now لا Quantum drive is now off. الو Is now راه كاينه alert هنا خاوتي، دوك نروح له نقرب له ونشوف. راني واجد ال fight. غتلقاو وحدين هنايا. هكا تشوف. hop. ايوا les flares تاوعي دوك يبانو طيارات. مكريسينا هذا مسكين. او ضرب غير بشوية parce que هنا راني نشوف. Protect protect ثم راهم في les environs. راك ها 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 voilà. All My ships, goodness. this is an emergency comm. I'm under attack and need assistance. Shields hit. Hey! خاص تفيزي مليح. Seriously, stop it! Ballistics low. Ballistics dry. رب الكريم كمل لي محينك، كمل لي رصاص الكبير. J'espère ما يكونش كاين الزوج وصاي راه بزاف راهم. Bon كيما هكا. How do you keep doing that? واعرة مبغاش يموت. غادي يضيع لي ال shield تاعي، عباك ال protection غادي يضيعها لي. شحال كاين؟ زوج. Damn it! Stop shooting me! Shields hit. واش راه يتيري عليه؟ شوف شوف. واش باغي يطرطق يا محينو؟ السلاح عندي عيان على بالك، غادي نابوندوني على بالك. غادي نابوندوني parce que ما رانيش équipé مليح، ما رانيش équipé مليح. ضيعني. راه مفيزيني واحد ب les missiles. كاين ثلاثة. لا désolé désolé désolé، ما نقدرش ما نقدرش. صوفي لا نروح لا ما نقدرش ما نقدرش parce que كمل لي السلاح. شوف او ام 5. شوف هنا كاين normalement كاينه وين réparer، كاينه وين réparer. شادي واش هادي؟ نشوف انا تماك نروح نشوف est-ce que نقدر نريباري ولا لا لا. Overdrive is now on. هاي يكونوا قتلوه السيد، هاي يكونوا قتلوه السيد. Impossible, impossible. Is now off. ما عنديش السلاح اللي راه عندي. هذا خصني نبدله، هذا سلاح خصني نبدله هذا، وهذا باش نبدله راني شاري سلاح انا، بصح ماشي هنايا. خصني نروح l'inventaire تاعي الاول باش نقدر كيلومتر. راني altitude قريب من الارض يا محينك، واحد لازم يحرز روحه. Landing gear deployed. شوف j'espère ما يتيروش عليا برك، هذا ما كان. J'espère ما يتيروش عليا برك، هذا ما كان. كاين وين réparer. هيا كاين، هاي ايوا collision alert. اي nice، نريباريو. رامي réparer دروك. نشوفو السيد شا دارو له، est-ce que مازال راه accepted. قتلوه قتلوه. اي المهم تعافرنا معاه، ما عطاوني والو دراهم ياك، ما كان والو ميزيريا، كاش كاع حق ال dérangement. والله لا حق ال dérangement ما يعطيه والو، كان هيدا ما عطاني والو. معليش، هذه هي وهذا هو وخالته ميمونه. خويا خوتي تهلاو في روحتكم، prochaine vidéo ان شاء الله، تشاو.